وكذلك ال AI مش موجود عشان يستبدلك، يمكن يستبدل أحفادك، ده في علم الغيب. بندق بيقعد يتخانق معايا واحنا بنذاكر، وبيقعد يقول لي هو انا يعني لازم احفظ جدول الضرب؟ ما الكالكوليتر موجود. شايفين بيتخانق ازاي؟ والكالكوليتر ده اختراع في القرن ال17، مش حاجة جديدة يعني. بس أنا بقى بقعد أقول له من وإحنا صغيرين بنتعلم الجمع والطرح على إيدينا، ونحفظ جدول الضرب، ونفشل في إن إحنا نعرف القسمة المطولة بتتحل إزاي. طب ليه بنعمل كل ده والآلة الحاسبة موجودة؟ بنعمل كل ده وبنتعلم كل ده عشان ربنا خلق لنا عقل المفروض إن إحنا نستخدمه. وكل الأدوات اللي حوالينا اللي بيخترعها الإنسان ما هي إلا أدوات إن هي تسهل علينا حياتنا، مش نستبدل بيها مخنا. وكذلك ال AI مش موجود عشان يستبدلك، يمكن يستبدل أحفادك، ده في علم الغيب. إنما هو تول عشان تحسن الكواليتي بتاعت شغلك وعشان تنجز شغلك أسرع. فالمطلوب منك إن أنت تتعلم إزاي تستخدمه، تتعلم إزاي تخليه يساعدك إن أنت تتطور، وإن أنت الحاجات الروتينية اللي بتاخد منك وقت ومجهود طويل قوي هو ممكن ينجزها لك. بس ما ينفعش ابدا ان انت تبطل تتعلم وتبطل تستخدم مخك وتركنه لحد ما يفضي. وانتوا بقى ايه رأيكم؟ مع رأيي ولا مع رأي بندق؟ بندق انت نام.